اوه. طب كلمه بقى عشان ما يعرفش. انا مال امي بايه؟ انا خرمان على سجاره، فانا كنت بناديلك، كنت عايز ورقه بفره. يا نهار اسود يا كابتن معتصم. تحذير يا ريت يا جماعه ما حدش يجرب اي حاجه يشوفها في الفيديو ده، لاننا بنكون مأمنين نفسنا كويس جدا جدا جدا. برنس تعال بس كده بعد اذنك. انت كابتن هنا؟ اه كابتن يعني؟ كابتن. طب هقول لك على حاجه يا صاحبي، ما تعرفش حاجه استنى هنا. بس استنى ايه؟ ايه اللي انت حاطه في ودانك ده؟ دي سجاره. سجارة؟ ايوه اسكت بقى، الكابتن هيشوفني، سيبها بقى كده اهو. بقول لك ايه، مفيش حد. تعبيط يا ابني. هقول لك على حاجه، هم قالوا لي اي واحد كده بعضلات اساله على اي حد ضريب هنا. احنا ضريبة هنا؟ اه. مش طب انت احنا ضارب؟ اتنين ضارب مش انت ضارب؟ اه طب انا عايز حد بس يضرب كده. ليه؟ عايز حد اللي يضرب انت ليه؟ حاطه ايه ده السجارة؟ تعبيط ولا ايه؟ هقول لك انا يا صاحبي اسكت بقى عشان الكابتن ما يشوفنيش. صاحبي يا حبيبي انا مش صاحبك. بقول لك يا برنس اسمع من اخوك، انا خرمان من امبارح، والكابتن شادد عليا السلخه. صرخ ها؟ السلخ شاددني. انا بقى هشدك الصلخة. طب هقول لك طب في قول ايه؟ هو انت ايه يا عم؟ انت ناشف كده ليه مالك؟ هقول لك بس اسمع مني يا ابو الصحاب، اسمع مني. يا ده انا مش صاحبك يا. طب اسمع مني يا انت برنس، في جيم يا. اسمع مني يا كابتن. انت مين اللي دخلك هنا؟ طب هقول لك على حاجه، وحد الله. لا لا الله. طب هو ايدك وحد الله فيها، انت لا مش لا ماسك لا حرامي، لا طب انت مش ماسك حرامي. اوه. طب كلمه بقى عشان ما يعرفش. انا مال امي بايه؟ انا مال امي بايه؟ انا مال امي بايه؟ انا مال انا بيه ما اعرفوش. انا واقف كده اهو. ايه هو بيعاملني كده؟ تعالى انا هقول لك انا كنت عايزك في ايه اصلا. انا عايزك في حاجه تانية. طب انت ماسك حرامي، سيبني بس هقول لك. بس سيجاره في ايدك كده. طب استنى بقى الكابتن هيشوفني، استنى. لا انا عشان انا بتاع دليل ها. هو انت الكابتن اللي انا اصلا؟ غير شوف. الكابتن معتصم؟ اوبا، يعني انت كوتش هنا؟ ما تقول لي كده، ما انا ما اعرفش. هقول لك على حاجه. هقول لك تعالى بس، تعال. انا خرمان على سجاره، فانا كنت بناديلك، كنت عايز ورقه بفره. يا نهار اسود يا كابتن معتصم. يا كابتن معتصم يا خراب في ايه؟ وحد الله وحد الله. هقول لك على حاجه، هقول لك على حاجه هقول لك على حاجه يا خرابي يا نهار اسود. هقول لك على حاجه والله، هقول لك اقفش. تقول ايه؟ هقول لك حاجه. تقول ايه؟ هقول لك حاجه. قوم. طب هقول لك، لا خليني تحت. لا قوم. والله هقول لك، قوم. والله مش عايز اضربها، مش هقول تاني. والله ما عايز اضربها، هقول تاني. والله انا مش عايز، مش هفتري عليه. امال انت عايز ايه؟ انا مش هفتري عليه، هقول بس. انا والله ما هفتري عليه. ربنا ما تعرف. مش هفتري عليك برضه. طب قوم بس. هيقول لك افتريت على عيل صغير وضربته. مش هفتري عليه. انت ليه ادب؟ هرزع لك برضه والله، هرزع لك برضه تاني. برضه تاني يا حبيب قلبي. تعال يا اسود يا خرابي. هقول لك انا عملت كده ليه؟ يا ده اللي انت بتعمله قوم واقف كده. يا كوتش قوم واقف بس كده. والله خرمان. اللي انت بتعمله ده. انا خرمان على سجاره. خرمان على سجارة ايه؟ الكابتن شادد عليا السلخه ومخليها معايا قرف خالص. صلخه تاني. والله انا يا ابني قرف، هكسرك. الدنيا مش مظبوطه معايا. طب اروح حضرتك بتعملها تاني. بقول لك همشي انا مالي، انا بتفرج عليكم. انا هقول لك على حاجه، انا هشيل التبغ بتاعي واروح قهوه. خلاص انا هروح اقعد على القهوه. اطلع بره يا. انا هروح اقعد على اطلع القهوه. بره. السلام عليكم. تطلع بره. اقول لك على حاجه، تطلع بره. اقول لك على ما حاجه. تجيش هنا تاني. حاضر. ما تجيش ايه؟ هنا ما تجيش ايه؟ هنا. برافو حبيبي. حاضر. برافو. يلا حبيبي. امشي. والله يا كابتن ما عايز اضربك. امشي. عارف ان انا مش عايز اضربك وافتري عليك. يا دي امشي. عشان احنا بنصور كاميرا خفيه. كاميرا ايه؟ كاميرا خفيه. استهدى بالله، بص هناك هنا اهي الكاميرا اهي. يا جدعان انتوا والله انتوا قربوا يا جدعان. الكابتن معتصم اللي قال لي خش عليه. يا عم ايه ده يا عم؟ قربوا والله يا جدعان ده يا جدعان. حبيبي يا كابتن معلش. قربوا على والله العصر. العظيم. حبيبي يا عم مش حاجه حصل خير. حبيبي حبيبي. زعلان من حاجه؟ لا كله تمام والله. 100 100. حبيبي. ماشي موافق، بس لا الزعل. لا موافق. تمام حبيبي يا كوتش.